اللندني. اسمع هاي التليفون هذاك اللي في يدك تاع من؟ لا لا لا، التليفون هذا ماشي تاعك، التليفون تاع بابا. déjà انت واش دخلك؟ شد ساره هذه، اسمع على بالك نجي لك ولا نربيك قسما بالله. اوه مالي كلك محيول. يا مش وقتك مش وقتك. déjà حبس حبس، بابا ما عندوش فيسبوك، شكون هذا اللي قاعد يعيط؟ ما عيط حتى واحد. déjà علاش تعس فيا؟ التهب شغالاتك. اسمع، واحد فيك ما شاف التليفون تاعي جاب وليدك، فهمني، من الصباح هو يتشارجا واحد ما مسو. كنت قاعد نلعب برك والله. تلعب آه. وريلو وريلو شكون تدير، وريلو واش كان يدير. مسكين ما كان يدير، كان يلعب برك، كان يلعب برك. استغفر الله. هاتو هاتو، شوف لهنا، هاتو. إيه حقا بابا، انا رايح مع صحابي غدوه للبحر نكومبيوا. ايه واش راح ندير لك؟ انا ندير كلمة تحب يا اخي، انت راك كبير وراك تعرف صلاحك. وانا اه صاي، انت اسمع، واش محوس تدك روحك ولا وشنو؟ بابا قل له يديني عمرك، والله ما زدت عاد ما شميت حتى ريحه البحر. إيه، شوفوا تسكتوا عليا ولا نخرج من بعد. إي وين تجي انت تي دروك؟ فهمني، déjà هذه خرجه تاع كبار، وانت وين راح نحطك مع ربي؟ فهمني، وين راح نديك، وين راح نحطك؟ normal normal، اديني معاك نبات في الطواليت، تقولي طواليت تاني محكومة. تسمى هكا انت حبيب يبولوا عليك ياك؟ تا يحشموا. اسمع ما فيهاش. ها ما فيهاش، ما كلا تطمع، شت نهار تكبر وتعند عندك هادي روح كيما تحب من بعد. اوه بالسيف. اسمع، انت طفي climatiseur من الصباح هو شاعل. بن عمي، لا بحر لا climatiseur لا تليفون، وديما بدي لاك غير ما جبتينيش للدنيا هذه وخلاص. كيفاه كيفاه؟ صوت تجبل لي، ما قلت والو ما قلت والو. A few moments later. اسمع انت. ربي، وش بيك انت درك؟ يا اخي على بالك بلي انا قواد. وفرحان عمك بغل تقتل، jamais تحب بنادم يفوق بحاجة déjà واش زعما انت قواد، هي واش راح دير؟ المهم انا من الاخر ما تدينيش معاك نهضر له. والله انت فريق قديم، اقسم بالله ما تقوليش برك راح تهضر على هذيك. ها. يا اخي حمار، يا اخي على بالك وفيق اللي عنده سمانه. تما راحت الخطة هكا ما فيهاش. مسكين الله تغيب. هات شوف تليفوني واش شارجه قدامك، هاتو. ريتاج، إيه شكون ريتاج هذه؟ ايه هات نحي يدك. نحي يدك. الو الو يا عمري السخانه. اسمع اسمع، شو دقيقة نروح نهضر معاك. اروح اروح دقيقة، جابك ربي يا كوباج كوباج، اروح اروح. اسمع، ما نشوف ما ولديش انت كلمة لك التليفون، واش مولف دير به؟ ما موالف ندير والو. صار هكا ما مولف دير والو ها. اي قالت لك اسمه مهند ما عجبنيش نبدلوه. على بالك انت وهي في زوج مازالتو ديروا les couches، و déjà خممت تسمي ولادك هكا، ما حشمت ما والو. ايا. والله والله انا خاطيني، هو déjà انا كبير نعرف صلاحي. بعد ما دخلني اليوم نتزوج بيك.